القطط واللبس الاسود. طبعا اي حد بيربي قطط عارف المعاناة دي، خصوصا اللي بيلبس اسود كتير زيي. هقول لكم الحلول بقى اللي استخدمتها ونفعت معايا. اول حاجة الاختراع ده كنت جايباه من بيت شوب، على ما اتذكر كان ب140-150 جنيه. هوريكم شكله بنستخدمه ازاي، في الاخر هقول لكم اذا كان عجبني ولا لا. هو عامل كده، ده بواقي الشعر اللي كنت استخدمته فيها قبل كده، والمفروض ان هي بنعمل بيها على القماش كده، فهي بتمسك في الشعر، وبعد ما نعمل كمية كبيرة ندخلها هنا. هي جامدة علشان الحتة اللي جوه بتسحب الشعر، ومفروض تطلعها لي تاني نضيفة. لو شفتوا هنا هتلاقوا هنا كمية الشعر اللي سحبته من المرات اللي فاتت اللي استخدمتها فيه. بس انا هقول لكم بقى هو عيوبه ايه. مبدئيا ما بينفعش مع كل انواع القماش، يعني لو نوع زي ده اللي هو الخامة مش عارفه ده صوف ولا ايه اللي هو بنلبسه في الشتاء، بيبقى صعب قوي انها تشيل الشعر. ممكن تكون بتشيله بس ما اعرفش، بحس انها بترجع تلزق الشعر فيه تاني. بحس ان هو كويس مع الجينز والحاجات الستان او اللي قماشتها ما بيلزقش فيها الشعر قوي. تعالوا مثلا نجرب في المخده دي. اذنك يا فستق، عايزين شعر، فدول كده حبه شعر فيها. من وجهة نظري انها حلوة على القماش اللي هو معرفش، قماش ناعم يعتبر. الحل التاني شوية مية، حبة شعر هما اتمسح على البنطلون، ببل ايدي كده بشوية مية وافضل اعمل كده. فكل اللي هي الشعر المفتفت ده بتشيل. عارفه الناس كتير هيقولوا طب ما انا كده ببل نفسي، بس هو الموضوع بصراحه بينشف بسرعه وما بحسش ان انا مبلوله خالص. ما بتصدقوا تلاقوا ميه في اي حته عشان تشربوا منها. يا ويني في حل تاني، هو ان احنا نجيب فرشة ناشفة اللي هي بتاعت الجزم، وبرضو نبلها في مية، وبدل ما نعمل بايدينا نعمل بالفرشة. واضح انها كانت مية كتير اوي، بس انا من وجهة نظري انها اصلا بتلم شعر اكتر وبتزود لي الشعر. ما اقتنعتش بالموضوع ده، ايدي بتلم شعر احسن بصراحة. اخر اختراع معانا وهو البلاستر او اللزق، زي بالظبط في حاجه كده بتتباع بتبقى زي الرول وفيها لزق، وبرده بتمشي على اللبس عشان تشيل الشعر. كنت جبتها برده قبل كده بس ما مشيتش معايا، فانا برده اعتقد ان الموضوع البلاستر ده مش هيمشي معايا. على غير المتوقع عجبتني. بصوا شالت شعر قد ايه، يعني ده شعر ووبر وكل حاجة، بس هي مشكلتها انها بطيئة، وافضل كل شوية اقطع الحتة اللي لمت شعر واعمل حتة جديدة علشان اقعد اشيل بيها، بس هي يعني شالت حلو. وفي الاخر احب اقول لكم ان انا اصلا ما بيفرقش معايا، وان انا ببقى فخوره وانا ماشيه وفي شعر على هدومي، عشان انا ببقى عارفه ان انا شايله حته من حبايبي في هدومي. بس لو حد عنده طرق تانية نقدر نشيل بيها برضو شعر القطط من على هدومنا قولوا لنا وخلينا نستفيد من بعض. بس كده.